كبيرة والدتي ربنا يديها الصحة ويبارك في عمرها كانت بتشتكي من خشونة في الركبة والتهاب في مفصل الركبة ومفصل الكتف، لدرجة ان هي ما كانتش لا بتقدر تمشي ولا تطلع سلم، حتى ما كانتش بتقدر تمسك الموبايل او تبص عليه، كانتش تقدر ترفع دراعها. كان الموضوع صعب جدا وكانت متألمة لدرجة فوق الوصف. جربنا أدوية كتيرة، مسكنات، كان الوضع بيتحسن شوية مع المكملات الغذائية، كان الألم والورم يخفوا، لكن برضو مش بتقدر تمشي وتتحرك بحرية او تطلع السلم او تتحرك زي ما احنا عايزين. مؤخرا ربنا وفقنا وخدت حقن الهيالورونيك اسيد في الركب وفي الكتف، والحمد لله الحمد لله رب العالمين بعد 5 ايام تقريبا بدأت بتتحرك بحرية وبدأت تنزل السلم بعد ما كانت بتخاف اصلا تمشي. انا ليه بحكي القصة دي عشان اقول لكل الناس اللي تعبت من آلام المفاصل والمسكنات ان في لسه امل، وان في علاج ممكن تاخده. احيانا ممكن يبقى غالي شوية لكن العلاج ده موجود. حلقة النهاردة من جوه الصيدلية هنناقش آلام المفاصل، وهنناقش ايه هي المكملات الغذائية والروشتة اللي انت ممكن تاخدها من الصيدلية، وكمان هنتكلم معاكم عن حقن الهيالورونيك اسيد او حقن الركب بالتفصيل، وهندي لكل حاجة حقها عن انواعها واسعارها وايه الفروقات ما بينهم. زي ما اتعودنا من غير كلام كتير، يلا بينا نبدأ. يلا بينا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. اهلا بيكم في حلقة النهاردة، حلقة جديدة من جوه الصيدلية بنتكلم فيها عن التهاب وخشونة المفاصل. وزي ما احنا عارفين وكلكم عارفين ان التهاب المفاصل بيعد من اشد انواع الالام، وخلينا نقول ان اكتر المفاصل اللي بيحصل فيها التهاب الركب، وبعد كده الكتف، وبعد كده الحوض. والمفصل ده هو عبارة عن حاجة بتوصل عظمتين ببعض، بيكون فيها غضروف في النص عشان يقلل الاحتكاك. حوالين الغضروف ده في حاجة اسمها سائل زلالي، السائل ده بيكون دوره زي المزلق، وكمان في مكونات بتعالج الالتهاب لما بيحصل، وبتساعد كمان على ان الغضروف ده يشتغل بشكل طبيعي، سواء حصل فيه التهاب او حصل فيه اي نوع من انواع الاحتكاك يبدأ يروح مع الوقت، بما ان الجسم بيعالج نفسه بنفسه. لكن لما الغضروف ده بيتاكل وبيتكون مكانه نتوءات في العظم، طب احنا عشان نفهم الموضوع ده خلينا اقول لكم ان الموضوع بيعدي على 3 مراحل. المرحله الاولى بيحصل احتكاك ما بين العظمتين والغضروف، جسم بيقدر في اللحظه دي او بيقدر في الوقت ده ان هو يعالج نفسه بنفسه بعد فتره، زي ما تكون انت بتلعب ماتش كوره وتجري شويه وبتاع، فبتحس شويه بالم في ركبه، وبعد 12 ساعه كده ولا حاجه تلاقي الموضوع بدا يخف تماما. بنروح للمرحله اللي بعدها لما الاحتكاك ده يزيد عن حد ويبدأ يحصل تآكل خفيف في الغضروف ده، فيبدأ شوية يبقى فيه ألم وتورم بشكل مش طبيعي. المرحلة دي بتتطور بشكل كبير جدا لما بنوصل في الآخر لحاجة اللي هو الغضروف ده مش موجود، السائل الزلالي اللي حوالينه بدأ يجف جدا، فبالتالي بيكون العظم من كتر ما بيحتك بيكون فيه نتوءات. الاحتكاك العظم ده على بعضه بيخلي الألم لا يحتمل. في كل مرحلة من المراحل دي بيكون في نظام علاجي مختلف. يعني في المرحلة الأولى والثانية احنا ممكن ندي مسكنات للآلام وضد للالتهاب، وممكن ندي مكملات غذائية من دورها ان هي تقلل الالتهاب وتسهل عملية الليونة وتسهل عملية الالتهاب. اما في المرحلة الثالثة فانا مش هضحك عليك واقول لكم ان في حاجة اصلا موجودة في السوق ممكن تعالج الكلام ده، لكن بيكون العلاج هو ان احنا نروح لحاجة زي تغيير المفصل. وعشان تغيير المفصل دي عملية مكلفة جدا، ففي الاختراع بقى اللي هو دلوقتي موجود اللي هي حقن الهيالورونيك اسيد. طب خلينا قبل ما نروح على العلاج نعرف طيب هي ايه الاسباب اللي ممكن تخلي موضوع الالتهاب ده يزيد لحد لما نوصل ان يحصل تآكل تماما في الغضاريف. لو جينا بصينا على اكتر المسببات ان اللي يحصل اكلان ده بسرعة والالام ده بسرعة هي زيادة الوزن. فاول حاجة لو انت عايز تقلل الضغط على الغضاريف لازم تقلل الوزن. تاني حاجة هو المجهود البدني الشاق، علشان كده شباب كتير جدا، وانا هنا بتكلم على شباب اللي بيجروا كتير او بيشيلوا اوزان بدون حسبان وفاكرين ان هي فتاكة ونصاحة، يعني بيجي لهم حاجة اسمها التهاب في صابونة الركبة اللي بنطلق عليها كوندروماليشيا.
وبنسمع كتير صوت زي صوت الطقطقه في المفاصل او صوت الطقطقه في الركبه لما يجي يحركها. ثالث حاجه معانا، مع تقدم العمر الجسم بيبقى اكثر عرضه للالتهاب. واخر حاجه معانا هي في امراض كتير بتهاجم الجسم زي النقرس والروماتيزم، بتخلي الجسم ممكن يهاجم نفسه او بتخلي يحصل تآكل للغضاريف بشكل اكبر. طيب خلونا دلوقتي نروح على روشتة الادويه اللي ممكن نجيبها من الصيدليه. انا هحط لكم صور لبعض الادويه والمكملات، لو موجوده عندكم في بلادكم هاتوها، لو لا فاحنا هندور على اي حاجه شبهها. ومفيش حاجه اختراع، يعني لو رحت للصيدلي وقلت له انا عايز حاجه تكون فيها الاكتيف انجريدينت دي او المكونات دي، هيجيب لك حاجه شبهها. انا ليه بقول الحاجات دي؟ لان الحاجات دي زي ما قلت لكم في اول الفيديو، الحاجات دي انا جربتها مع والدتي ووالدي ربنا يديهم الصحه والعافيه. الروشته اللي انا بقولها دي للحالات زي ما قلت، الحالات العاديه والحالات المتوسطه. اما الحالات الشديده هنروح للحقن ودي هتبقى في اخر الحلقه. اول حاجه معانا في الروشته هو شراب الكولاجين. اي نوع من شراب الكولاجين، شراب الكولاجين من النوع الثاني، وانا دايما بفضل الشراب مش الكبسولات ولا البودر لانها بتكون صعبه الامتصاص وصعبه انك تستمر عليه. زي ايه الاسم التجاري اللي موجود؟ حاجه اسمها CH الفا. تركيزه بيكون قد ايه؟ تركيزه بيبقى 10000 وحده، بيتاخد انبوله كل يوم لمده 3 شهور على الاقل. طيب اشمعنى الكولاجين بدات بيه اول حاجه؟ لو جينا بصينا على تركيب الكارتليج او الغضاريف بنلاقي ان 50% من تركيب الكارتليج هو بيتكون من الكولاجين، والكولاجين معروف ان هو بالنسب الكبيره بنسبه 10000 مللي جرام يوميا، مش بس بيشتغل ان هو بيخلي الغضروف يبدا يبني نفسه من اول وجديد او يعمل هيلينج من اول وجديد، لا كمان ان هو لقيوا ان هو تاثيره كمسكن للآلام قوي جدا جدا ومضاد للالتهاب كمان. عشان كده من اكتر الحاجات اللي بتقلل صوت الطقطقه وبتقلل الام المفاصل الكولاجين النوع الثاني اللي موجود في السوق، سواء تحت اسم CH الفا او حاجه تانية. العلبه بتكفي شهر، سعرها تقريبا 300 درهم. انا هنا هتكلم بالدرهم لان انا في الامارات. تاني حاجه في الروشته بتاعتنا النهارده هو حاجه اسمها الكارتي جوينت. عبارة عن فوار يجي يتحط في مية ويتشرب، طعمه عادي جدا. عبارة عن كوكتيل كده، كوكتيل المفاصل. ليه بقى كوكتيل المفاصل؟ لأنه هو بيحتوي على مكونات كلها مهمة جدا للمفاصل والعظم. زي ايه؟ اول حاجه بيحتوي على الجلوكوزامين، والجلوكوزامين ده هنلاقيه بيدخل في تركيب السائل الزلالي، وهو مسؤول عن شويه حمايه الغضاريف وبنائها كده والمحافظه عليها من التآكل. كمان ليه دور كمسكن للألم. كمان بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على الكوندروتاين. الكوندروتاين ده العنصر ده موجود في تركيب الغضاريف كمان، يعني بيكون تقريبا 30% من الغضاريف، وده بيساعد الغضاريف على منعها من التآكل وبيساعدها على ان هي تخلق نفسها من اول وجديد. كمان بيحتوي على فيتامين سي، وده فيتامين سي زي ما احنا كلنا عارفين ليه دور فعال جدا في بناء الكولاجين اللي لسه متكلمين عليه من شويه. كمان بتحتوي على نسب كويسه جدا من الكالسيوم وفيتامين د اللي الجسم والعظم محتاجهم علشان يبدا يبني نفسه من اول وجديد. زي ما قلت لكم هو عباره عن اكياس بتدوب في كوبايه ميه، كيس واحد في اليوم لمده قد ايه؟ لمده 3 شهور. العلبه سعرها تقريبا 160 درهم، ممكن تلاقوا حاجات زيها كتير سواء ارخص او اغلى. ثالث حاجه معانا النهارده في الروشته هو الكركم. الكركم كنا عملنا عنه حلقه قبل كده ويمكن اتكلمت عنه في حاجات كتير جدا. الكركم بيعتبر اكتر حاجه طبيعيه مضاده للالتهاب موجوده، بتستخدم في علاج المفاصل بشكل كبير جدا، ودلوقتي بقى الترند العالمي ان هم يحطوا الكركم مع اي حاجه ليها علاج المفاصل. المشكله الوحيده في الكركم ان هو ما بيتاخدش مع الناس اللي بتاخد علاج لسيوله الدم. الكركم الناس كتير بتفضل ان هو تجيب معلقتين ويحطوه على كوبايه ميه ويغلوه ويشربوه. كان ده موجود وممكن تعمله في البيت، هيكون ارخص كتير، لكن انا دايما بفضل الكبسولات لان هي بتكون اسهل في الاستخدام. بعد ما خلصنا الحاجات دي بقى عندنا حاجه واحده اللي هي انت محتاج تستخدم حاجه يكون فيها مسكن للالام. اي حاجه عندك فيها ايبوبروفين زي السبيدفين زي الاركوكسيا تكون قويه شويه لو الالم كان قوي. ولو هتقولوا لي على حاجه مكمل غذائي ممكن استخدمه وانا عندي التهاب مفاصل مع الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي، هيكون الاختيار الاول هو اوميجا 3، لان الاوميجا 3 من الحاجات الكويسه جدا لما بنديها مع حد عنده التهاب في المفاصل بتريحه كتير جدا جدا جدا. دي روشته كامله ومتكامله للناس اللي عندها التهاب المفاصل من المرحله الاولى او المرحله الثانيه. نروح للجزء الثاني من الحلقه دلوقتي وهو اللي هنتكلم فيه عن حقن الركب.
حقن الزيت، حقن الهيالورونيك اسيد. عشان اكون امين معاكم، لو انا استخدمت المكملات الغذائيه في المرحله الثالثه مش هتجيب نتيجه كويسه جدا، وهيبدا يخف الورم شويه، الالتهاب شويه، لكن مع اي حركه ثانيه هيبدا الموضوع يبقى موجود. علشان كده انا بنصح كل الناس، وزي ما جربت مع والدي ووالدتي، حقن الهيالورونيك اسيد اللهم لك الحمد كان تاثيرها سريع جدا، عامله زي الزيت كده، جل كده، بيبدا يخليه المفاصل تقل الاحتكاك خالص ويبداوا يتحركوا بشكل كبير جدا. انا هشرح لكم حاجه شويه هتلاقوها يمكن مختلفه، بس انا هقول لكم في الحقن اللي موجوده في السوق في اسماء كتير جدا جدا موجوده في السوق، وفي انواع كتير، في من اول 130 درهم لحد 2500 درهم للحقنه الواحده. طب ايه الفرق ما بين كل واحد والتاني؟ معلش اصبروا معايا واستحملوني وافهموا الحته دي عشان تعرفوا تختاروا صح. احنا هنتكلم على 3 جينيريشن، على 3 اجيال من الحقن، كل واحد بيعتمد على كثافه الهيالورونيك اسيد. ده كل ما قلت كثافه جزيء الهيالورونيك اسيد كل ما هيعدي جوه السائل الزلالي ويبدا يحاوط المفصل ويبدا يديني تاثير مضاد للالتهاب. وكل ما زادت الكثافه بيديني تاثير الميكانيكال، او هو تاثير الزيتي، تاثير الجل، تاثير اللوبريكانت، الليونه يعني. يبقى انا دلوقتي لو قلت الكثافه بتاعت الجزيء ده بيشتغل كمضاد للالتهاب، ولو زادت الكثافه بيشتغل كمضاد للاحتكاك. هنروح دلوقتي نفهم ان عنصر الهيالورونيك اسيد ده مختلف، مش حاجه واحده. في العنصر زي ما هو موجود كده الناس بتجيبه وبتحقنه، في شركات بتقول لك لا انا لازم اخد الهيالورونيك اسيد ده وابدا اشتغل عليه بطريقه اخليه احسن 100 مره، وده اللي هنشوفه دلوقتي. اول نوع معانا وهو ده النوع الاولاني والنوع العادي اللي بيستخدموا فيه الهيالورونيك اسيد زي ما ربنا خلقه. التركيز بتاعه بيكون 10 مللي جرام في الملي الواحد، وبيستخدم في الحالات الخفيفه والالتهابات اللي لسه في اولها. في السوق هنا موجود حاجه اسمها الهايلجان، سولباسين، والاوستونيل، سعرهم من 132 درهم لحد 200 درهم. النوع ده بيكون الوزن الجزيئي او الكثافه بتاعه المركب كثافه قليله، فاحنا قلنا لما يكون الكثافه قليله فهو هيعدي جوه ويبدا يشتغل اكتر على ان هو يساعد على الالتئام والعلاج اكتر من دورها كملين او مضاد للصدمات. وبعد كده بنروح لنوع الوسط زي ايه؟ زي الهايل 1، السولباسين اللي هو الوان شوت، والاوستونيل بلس، والكوكس اريثرم. الكوكس اريثرم بيجي معاها منتول عشان يخليه يقعد فتره اطول، سعرها بيبدا من 550 درهم للحقنتين اللي هم بيجوا في علبه واحده ل 1200 درهم. تاثير الحقنه بيقعد من 6 ل 12 شهر على حسب نوع الحقنه وعلى حسب استخدامها، وعلى حسب كمان تركيز الهيالورونيك اسيد جوه الحقنه، وعلى حسب هل انت استخدامك شاق، يعني انت بتلعب تمرينات بتتحرك كتير ولا انت في العادي. النوع الوسط ده بيكون تركيز الحقن من 20 ل 25 مللي جرام. الوزن الجزيئي بتاعه بيكون عالي، عشان كده بتستخدم في الحالات المتوسطه اللي احنا محتاجين فيها بسرعه ان احنا نقلل الاحتكاك ونزود الليونه. اما النوع الافضل اللي انا اديته لوالدتي هو كان الهاي موفيز، وده النوع الاخير. الهاي موفيز بيجي معاه المونيفاسك والديورالون. التركيزات عاليه واسعارهم كمان غاليه جدا شويه مقارنه بالنوع الاول او النوع الثاني. يمكن زي ما احنا قلنا يمكن عشان هم افضل حاجه موجوده في السوق، ويمكن ده عشان ده الترند اللي موجود دلوقتي. لو جينا بصينا على الهاي موفيز، الهاي موفيز ده من الحاجات اللي هم بياخدوها لعيبه الكوره، يعني اللي هم لما بيجي عنده حاجه في الركبه فبيديله حقن في الركبه، هي دي حقن لعيبه الكوره. هنلاقي الوزن الجزيئي بتاعه قليل مع انه موجود في الحاله الثالثه. بيقول لك ان هو الوزن الجزيئي بتاعه قليل، لكن هو هيشتغل بالاثنين. هيشتغل ان هو هيعدي ويقلل لي الالتهاب بشكل كبير جدا، لكن هو الهيالورونيك اسيد اللي معمول ده في الثلاث انواع معمول بتكنيك مختلف. اللي معمول في الانواع الثانيه معمول حاجه بكيميكال بوندنج كده، يعني معمول بيخلوا بدل ما هو الهيالورونيك اسيد زي كده بيخليه يربط على بعضه فيخليه يعمل زي الشبكه، فلما يعمل زي الشبكه كده ما يتكسرش بسرعه فيستحمل الاحتكاك ويستحمل الصدمات. لكن في الهاي موفيز معمول بتكنيك مختلف تماما خالص، معمول حاجه اسمها المور اللي هو حاجه اسمها موبايل ريتيكولم. الريتيكولم ده او الموبايل ريتيكولم ده غير ان هو بيخلي الهيالورونيك اسيد كشبكه، بيخليه كمان يعمل زي المغناطيس الشبكه كده، لو ضغطت عليها قوي تاخد الصدمه وتطلع تاني زي مغناطيس بالظبط. فعشان كده بيقلل كتير جدا من الصدمات، وفي نفس الوقت زي ما احنا قلنا ليه دور فعال جدا كمضاد للالتهاب.
زي ما احنا قلنا عشان نلخصها، حقن المفاصل من الحاجات اللي بتستخدم لو انت خلاص او مش قادر تتحرك. بيختلف من نوع للتاني للتالت على حسب التكنيك اللي معموله بيه الحقنه، وعلى حسب حالتك انت كمريض. هل الحاله محتاجه ان احنا نعالج، محتاجه ندي حاجه مضاده للالتهاب، او الحاله يعني مضاد الالتهاب مش هيجيب معاها نتيجه واحنا محتاجين اكتر ان احنا نشتغل على ملين اكتر ومضاد للصدمات بشكل كبير. هو الدكتور اللي بيحدد. المشكله الاساسيه بس في موضوع الحقن الركب ان حقن الركب لازم الدكتور هو اللي يديها لك. يعني انت مش هينفع تاخد حقن الركب وتروح لاي حد يديها لك، لازم دكتور يكون متمرس وبيدي الانترا ارتيكولار انجكشن، بيدي حقن جوه الركب. لازم الدكتور يكون متدرب عليها كويس، لان اي حركه يمين ولا شمال بتكون مؤلمه بشكل مش طبيعي. ده كان باختصار شديد عن آلام المفاصل وعن المكملات غير الغذائيه وعن حقن الركب. نشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. كان معاكم عمرو ابو بكر، في رعايه الله.